السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ وحشتون. شفت الحلاوة، شفت الطعامة. النهاردة هنعمل معانا صينية رقاق. صينية رقاق باللحمة المفرومة، جميلة وخطيرة وتحفة بصراحة، وسايحة ونايحة كده ما اقولكوش. تعالوا كده بقى ما نشوف معانا المقادير. طبعا معايا البصل، نجيب الكبة بتاعتنا على طول. معايا بصل، فلفل، طماطم. معايا اللحمة المفرومة بتاعتي، معايا نص كيلو لحمة مفرومة. هنخرطهم في الكبة بتاعتنا ونضرب بقى كده على طول. وحشتوني بجد حبايب قلبي، ربنا يخليكم ليا وما يحرمنيش منكم ولا يتحرم منكم ابدا. هنا بقى معايا الحله على النار، ضربت البصل. هضرب بقى ضربه للفلفل برضو. انا كنت ممكن احط الفلفل عادي، بس قلت ايه مع بعضها كده. الفلفل لوحده اضربه ضربه بسيطه كده. بس كده خلاص. حط الفلفل معايا ونقلب بقى كده. حط على طول مقاديرك لو انت عايزه تحط، يعني انا اوقات احط اللحمه عادي على البصل على طول. عايزه تديلها البصله الوحيده تلويحه كده، ماشي برضو. كده انا خرطت الطماطم معايا بقى برضو، بس مش هنزل بقى دلوقتي، هنزل باللحمه بتاعتي على طول. بصل في طعمها هيبقى متغير، طعمها هيبقى يعني طعم البصله مفيش اي حاجه من ده خالص. ضيفي كل مقاديرك مره واحده، وتضيفي في ملحك وبهاراتك والفلفل الاسمر اللي انت عايزاه ضيفيه، وسيبيها بقى تاخد تدي مع بعضها. انا خرطت الطماطمايه معايا مكعبات، ما قدرتش اضربها في الكبه. عايز اضربها في الكبه برضو، ده حاجه ترجع لك انتي برضو. كل حاجه ماشيه يا جماعه، ما نقفش على حاجه. شويه فلفل اسمر بقى، شويه الملح بتوعي. عايزه تحطي بقى حبهان باودر، انا حطيت حبهان باودر. ومعايا برضو ايه، إيه، سنه قرفه كده. معلقه بابريكا. شويه ايه، انا قلت القرفه والحبهان الباودر بس كده. هنا معايا فلفل الوان برضو، كنت انا مخزناه في التلاجة، فانا ايه طلعته برضو كده عشان نعمل ميكس الوان كده حلو. والطماطم بتاعتي. قلبي بقى كده كله مع بعضه. سيبها بقى تاخد مع نفسها كده، وتدي شوية ملح بقى يا جماعة بالمرة. سيبها بقى كده مع نفسها، وتعالوا نشوف هنعمل ايه. كده بقى ايه، اتعصجت معايا بقى كده فلة كده عسل كده. ادهن الصينية بتاعتي زيت. هي الصينية دي ان شاء الله هتاخد معايا لفة لفة واحدة بس، نص كيلو جلاش. اي حاجة مكسرة في الورق عندك تحت كده الاول حطيها. ظبطي صينيتك، اي حاجة مكسرة، والوش ورقة سليمة على الوش. حط كده وادهن عشان الجلاش بتاعي يبقى مورق وزي العسل كده، وتلاقيها كده منفوشة وحلوة. دهني كده وظبطي الصينية بتاعتك، لا جنب عالي ولا جنب واطي، وظبطي كده. مفيش اسهل من صينية الرقاق. المرة الجاية اعملها لكم صينية رقاق بالفراخ، تحفة برضو جميلة. انا لازم افرش معاكم الصينية كلها. طول عليكم في الفيديو، بس يعني مش اشكال يعني. انا بتهيألي كده يعني ايه، بسم الله ما شاء الله كده ايه، سمكها هيبقى حلو كده، كفاية كده. خلصنا شوية الزيت اللي في الطبق. نبدأ بقى نجيب اللحمة المفرومة بتاعتي ونفرش. كتري وما تستخسريش، الحاجة غالية بس لازم ندي الحاجة حقها.
حاجة كده جميلة جدا يا حبايب قلبي. يا ريت يا جماعة تدعمونا باللايك والشير، واللي ما عملتش اشتراك تنزل تحت وتعمل اشتراك. شفتوا شكله حلو ازاي؟ تعالوا بقى نفرش تاني الوش اللي فوق. اي حاجة مقطوعة حط في النص وما يهمكيش. الصينية دي سمكها يعني ايه قليل، تبقى بقى طالعة رقيقة وحلوة كده. انا بحب الرقاق الرقيق كده، ما يبقاش تخين وكتير كده. كل ما تكون الحاجة رقيقة بتبقى حلوة. ظبطي صينيتك من الاطراف وظبطي وشها. معلش هشوف مين وارجع تاني. قلتلكوا تاني كمل معاكم بقى الصينية بتاعت الحلوة دي. ظبطي صينيتك كويس قوي، اهم حاجة الوش عندي بسليه. صح كده، ايوه. ده بيخلي بقى الزيادة دي او السمنة دي بتخلي الرقاق معاكي مورقة وحلو. هنا بقى كده خلصت الصينية معايا. تعالي بقى اما نقطعها كده. انا بقطع بالطول بس يا جماعة، بحس ان هي بس تتشرب وخلاص، وما تطلع اقطعها. ايه ليه ده؟ ما تقطعها طول وعرض؟ لا، بقطعها بالطول والعرض تبقى ماسكة نفسها، وما تطلع اقطعها طول وعرض تبقى كل واحدة ماسكة نفسها. قطع الصينية بتاعتي كلها كده زي ما انتوا شايفين. كده خلاص اهي. تعالوا بقى اما نشوف هنعمل ايه. معايا معلقة صلصة ومعايا بيضة وشوية فلفل اسمر كده بقى عشان الزفرة، وقلبي. طبعا دي هتبقى ايه السقوة بتاعت الوش. انا هنسقيها زي ما انتوا شايفين. اقول لكم هنسقيها ايه. معايا شوربة بط بقى. شوربة بط دي ولا كلمة، تخلي بقى الجلاش بتاعك يا لهوي زيها زي المحشي واحلى من المحشي. اسقي كده شوربة بقى. عيالي بيحبوها بشوربة، ما بيحبوهاش باللبن، فانا بسقاها شوربة. وبعد كده احط شوية معلقة الصلصة كده بالبيضة وعلى وشها، وازق في الفرن وتاكلي احلى جلاش. جربيها وقوليلي كده. شوف انا بعيد تاني عشان الجلاش لو يشرب المية بتاعته، قصدي الشرب. خلاص كده. ظبطي حوافي بتاعتك، ظبطي الصينية بتاعتك. الفرن معايا والع. كده خلاص كده زي ما انتوا شايفين اهو. اوزع كده اهو عشوائي. بيحبوه بالصلصة او معلقة طماطم، اي حاجة كده جميلة جدا ولا يقولكوش عليها. شوفوها بعد ما تطلع. شفتوا بقى شكلها عامل ازاي؟ جربوها والله تحفة، جميلة وسايحة ونايحة، ما اقولكيش على حلاوتها. يا الله. اقطع معاكم بقى كده. شفت الطول اهو، لكن العرض اقطع بقى زي ما انا عايزة. تلاقي الورقة ماسكة نفسها وحلو. شوفوا مش جايبة وانا بقطع لكم. طلعها بقى كده. طعم حكاية. شفتوا سايح ونايح ازاي بالشوربة يا جماعة بتاعت البط؟ بيبقى سايح ونايح كده، تاكليه اكل. شفتوا الحشو بتاعي؟ شفتوا طعمتها وجمالها؟ ولا احلى من كده. دقوها وجربوها وقولوا عليها. شكرا لكم حبايب قلبي.